ذهب البزري بعدها إلى فرنسا لإكمال دراسته بالشؤون العسكرية. عاد في منتصف الخمسينيات إلى دمشق ليساهم بقلب نظام الرئيس أديب الشيشكلي ويصبح أحد أبرز الضباط في الجيش السوري علماً وحنكة ودهاءً. وإبان العدوان الثلاثي على مصر، كان الفريق البزري في قيادة القوات السورية التي توجهت إلى الأردن في نطاق عملية التصدي للعدوان الاستعماري. عينه الرئيس شكري القوتلي رئيساً للأركان في الجيش السوري في آب 1957. تعاون البزري مع مجموعة من الشخصيات التقدمية لتقوية علاقة سوريا بمصر والاتحاد السوفيتي، وكان من بينهم رئيس مجلس النواب أكرم الحوراني، ووزير الخارجية البعثي صلاح الدين البيطار، ورئيس المكتب الثاني عبد الحميد السراج. دافع البزري عن الاتحاد السوفيتي بشراسة من وجهة نظر عقائدية وسياسية ولغوية أيضاً، قائلاً إنه يوجد تشابه بين حروف اسم سوريا وروسيا. سافر إلى مصر مع 14 ضابطاً في كانون الثاني 1958 دون جوازات سفر أو إذن رسمي أو معرفة الرئيس القوتلي، وفاوضوا الرئيس جمال عبد الناصر على الوحدة دون شروط. الحلم أصبح حقيقة في شباط من نفس العام، ولكن البزري كان من أوائل الضحايا في الجمهورية العربية المتحدة، فتم تسريحه من الجيش السوري بسبب ماضيه الشيوعي، فغضب من عبد الناصر وقضى معظم وقته في هذه الفترة بعيداً عن المسرح السياسي متفرغاً للكتابة والتأمل. له العديد من المؤلفات، من أبرزها الناصرية في جملة الاستعمار الحديث. بعد حرب عام 1967 تولى رئاسة لجان الدفاع عن الوطن التي شكلت في سوريا في نطاق التصدي العام لنتائج تلك الحرب. طوال العقود الثلاثة التي سبقت وفاته عام 1994 أسهم الفريق البزري إسهاماً مؤثراً في الحياة العامة الفكرية والسياسية والكفاحية، خاصة في سوريا ولبنان وفلسطين، وقد أعد العديد من الدراسات القيمة، منها الصهيونية بعد حرب تشرين والجهاد في الإسلام.